السلام عليكم اخواتي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيت جبت لكم موديلات نتكلم لكم عليهم شوية والنوع د الصنعة اللي فيهم. هاد الجلابه مخدومة بسواقه المعلم. هاد الخدمة كتخدم عادة باليد وفيها زواقه البرشمان، ولتحت فيها قفيطين كيف ما كتلاحظوا مخدوم بعين وعقده طريسنا رقاق. كتجي خدمة متقونه كانها quatre fils وهي زواقه المعلم. وهذا جليلبه بقفطان ديالها كيف ما كتشوفوا فيها زواقه المعلم او quatre fils بقفيطين بالدونتيل. حتى هذه نفس الشيء، كاين توب موسلين لتحت ومخدومه بضفيره رقيقه و quatre fils منبت بالعقيق. هذه بالقفطان ديالها بالراندا وفيها رباطي باليد، والفوق مخدومة بالبرشمان خدمة رقيقه كتخدم حتى هي باليد. هذه جليلبه بالراندا مخدومة هابطة حتى لتحت، والقفطان ديالها بطرز الرباطي اللي دارج هاد السنة هذه بزاف. وهذه جليلبه بالبرشمان مخدومة باليد، وبامكانكم تخدموها بالماكينه الا بغيتو او باليد، يعني زواق باليد وهي مخدومة بالماكينه. هذه كلها بالراندا مطرقه بالراندا، الفوق فيها هابطة بال gourmette ولتحت ملاقيه رقيقه بالضرس. حتى هذه بالقفطان ديالها، القفطان طروز موسلين مطروز بالطرز الرباطي، وجلابه حتى هي. وحتى هذه ملاقيه بالراندا الفوق، جلابه الفوق مخدومة بال gourmette هابطة حتى لتحت. الا لاحظتوا انهم مخدومين بالالوان، مدخلين الالوان في البياسات بجوج. هذه بالطرز الرباطي قفطان طروز على هذا الشكل، وحتى جلابه مخدومة بالراندا عريضة. وهذا الموديل مخدوم بالراندا حتى هو، والقفطان مخدوم بالطرز الرباطي مخدوم باليد. هاد الجلابه مخدومة حتى هي بالراندا عريضة، والقفطان لتحت مخدوم موسلين ملاقيه بالراندا، والطرز كاين في الكمام وفي ال col. هذه جلابه حتى هي بزواقه المعلم، هذا الزواق كيتخدم بالماكينه. وجلابه لتحت، القفطان لتحت دونتيل بضفيره رقيقه. هاد الجلابه حتى هي quatre fils ومخدومه بالقفطان simple. وهذه قفطانها مخدوم موسلين بالراندا، وجلابه الفوق هذاك الطرز دونتيل كيتباع بحال هكذاك جاهز بال quatre fils دبانه الا لاحظتوا. وهذه جلابه بالقفطان ديالها هابطة عين وعقده حتى لتحت، وكاين طرز رباطي في القفطان وفي الكمام ديال الجلابه الفوق. هذه حتى هي جلابه بالشبكه او بالدونتيل مخدومة بالشمارات اللي في الكمام وزواق ديال quatre fils. هذه نفس الموديل تقريبا بحال الموديل اللي داز قبل، حتى هي قفطان بالشبكه ومخدومه بزواق المعلم او بال quatre fils. وهذه راندا حصيره كيف ما لاحظتوا، في الجناب ديالها كاين زواق ديال المعلم او ال quatre fils دبانه، وزواق دوك الوريدات حتى هما كيتخدموا بالراندا تقريبا نفس الشيء الموديل اللي قبل. كنتمنى انهم يعجبوكم هاد الموديلات ونكون وصلت لكم شوية نوع الخدمة الاخوات اللي ما كيعرفوش نوع.